والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم أرشدك الله بطاعته أن الحنيفية من الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بمعنى يعبدون يوحدون. وأعظم ما أمر الله بالتوحيد وهو إفراد الله بالعبادة، وأعظم ما نهى عنه الشرك وهو دعوة غيره معه. والدليل قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، فقد معرفة العبد ربه ودينه ونبيه ومحمدا صلى الله عليه وسلم. فإذا قيل فإذا قيل لك من ربك فقد ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه وهو معبودي ليس لي معبود سواه. والدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين. وكل من سوى الله عالم وأنا واحد من ذلك العالم. فإذا قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته. من آياته الليل والنهار والشمس والقمر. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. ومن مخلوقاته السماوات السبع والأرضون السبع ومن فيهن وما بينهما. والدليل قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر ولا تسجدوا للشمس ولا للقمر يسجدوا لله الذي خلقهن كنتم إياه تعبدون. وقوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حديثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. نعم يكفي. نعم عبد المجيد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يوحدون. وأعظم ما أمر الله به التوحيد وهو إفراد الله بالعبادة، وأعظم ما نهى عنه الشرك وهو دعوة غيره معه. والدليل قوله تعالى: واعبدوا قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، فقل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا قيل لك بما عرفت ربك، فإذا قيل لك ما ربك، فقل ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه وهو معبودي ليس لي معبود سواه. والدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين. وكل ما سوى الله فهو عالم أنا واحد من ذلك العالم. فإذا قيل لك بما عرفت ربك، فقل بآياته ومخلوقاته. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. ومن مخلوقات السماوات السبع والأرض السبع ومن فيهن وما بينهما. الدليل قوله تعالى: من آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. قوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حديثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. حسب كده من يحفظ ما بنمشي تحفظها يحيى. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب في كتابه أصول ثلاثة: اعلم أرشدك الله بطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم وهي أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر جميع الناس وخلقهم لها. بدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا يعبدون. ومعنى يعبدون يوحدون. وأعظم ما أمر به التوحيد وهو إفراد الله بالعبادة، وأعظم ما نهى عنه الشرك وهو دعوة غيره معه. والدليل قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. فإذا قيل لك من الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها، فقل معرفة العبد ربه
معرفة العبد معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد عليه الصلاة والسلام. نعم، نكتفي بهذا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام مجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في هذه الرسالة النافعة المفيدة، رسالة الأصول الثلاثة: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم عليه السلام، لأن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يوحدون. كما سبق أن الشيخ رحمه الله في هذه الرسالة يؤكد على أن هذه المسائل التي يذكرها أنه يجب العلم بها، كما سبق معنا في الدرس الماضي والدروس الماضية أن العلم بهذه المسائل علم واجب. فهو يقول اعلم على سبيل الإلزام والوجوب، لأن هذه المسائل لا يستقيم دين العبد إلا بها. كما سبق معنا أن العلم قسمان: قسم يجب على الأعيان، وقسم يجب على الكفاية. إذا قام به البعض يسقط الإثم عن الباقين. والعلم كله خير، لكن هذا العلم الذي يذكره في هذه المسائل هو من العلم الواجب، ولذا قال اعلم، يعني على سبيل الإلزام والوجوب، كما سبق تقريره في الدروس الماضية. ثم قال رحمه الله: اعلم أرشدك الله لطاعته، وهو يدعو لك بالرشد والهداية، كما سبق. هذا من لطف العلماء ومحبتهم لمن يتعلم الخير والهدى، وهم بذلك يقتدون بالأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. فإن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام يدعون الناس ويهدونهم إلى الحق، ويسألون ويدعون لهم أن يفتح على قلوبهم ويهديهم، كما ثبت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. حتى إن أبا هريرة رضي الله عنه لما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد برم من عدم استجابة قومه وقبيلته للهدى والإسلام، جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ادع على دوس وهم قبيلته، يريد أن يدعو عليهم لأنه غضب لأنهم لم يستجيبوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اهد دوسا وأت بهم. فهداهم الله عز وجل وأتى بهم. فالرسل عليهم الصلاة والسلام وعلى رأسهم نبينا صلى الله عليه وسلم يهدون الناس ويدعون لهم بالخير، ثم إن العلماء يسلكون طريقهم، فهم يهدون إلى طريق الحق ويدعون لمن اتجه وتوجه إلى الخير وطلب الحق. فهو هنا يقول: اعلم أرشدك الله لطاعته، يدعو لمن قرأ هذه الرسالة وأراد بقراءته الانتفاع بها والالتزام
ومعرفة ما ذكر فيها من الأمور النافعة المفيدة التي هي أصول في الدين، أصول. وقال في أول رسالة اعلم رحمك الله، وقال هنا اعلم أرشدك الله، وهو تنويع في الدعاء. والرشد ضد الغي، والطاعة هي الالتزام بالأوامر وترك النواهي. فهو يدعو لك بأن الله يرشدك إلى الحق والالتزام بطاعته. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم. الحنيفية هي ملة إبراهيم عليه السلام، وقد ذكر الله عز وجل ذلك في كتابه كثيرا. فقال جل وعلا: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. فهي ملة ذكرها الله عز وجل في كتابه. وقال جل وعلا: وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا. وقال جل وعلا: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه إلى الله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا. وقال جل وعلا: قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال جل وعلا: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وغيرها من الآيات. فإن الله عز وجل ذكر نبيه إبراهيم عليه السلام وخصه بفضائل، فهو خليل الرحمن عليه الصلاة والسلام، وهو أفضل الرسل بعد رسولنا صلى الله عليه وسلم، وهو أبو الأنبياء، ما جاء نبي من بعده إلا من ذريته. قد أخبر الله عز وجل بأنه جعل في ذريته كتاب النبوة والكتاب، وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب. وهذه الملة هي الدين والطريقة. ملة إبراهيم أي الدين الذي يدين الله عز وجل به، الطريقة التي سلكها عليه السلام. وسميت الحنيفية، وسمى الله عز وجل نبيه حنيفا إبراهيم عليه السلام. قيل أن الحنيف هو المائل عن الشرك، والذي يظهر الله أعلم أنه المستقيم وليس المائل، بل هو المستقيم. فإن الحنف من الألفاظ التي يعني من الأضداد الذي ذكر فيها الميل وذكر فيها الاستقامة. ولعل المقصود هنا بحنيفا والحنيفية الاستقامة، فإن الأصل هو الاستقامة وليس الميل. فالأصل في إبراهيم عليه السلام وفي من اتبعه أنهم مستقيمون على التوحيد والطاعة. أما الميل يعني عن الشرك فهذا سبب ذكره هو أن الحنف في اللغة يعني هو الميل، الذي قال كالأحنف. أحنف هو مائل الساقين، لكن من نظر في المعاجم وفي اللغة فإنه يجد أن الحنف والحنيف معناه المستقيم،
قد جاء ذلك في لسان العرب، في كتاب لسان العرب، في معجم لسان العرب لابن منظور رحمه الله، وكذلك في القاموس المحيط للفيروزبادي ذكر ذلك. وقد قال في لسان العرب الحنيف المستقيم، قال أبو زيد الحنيف المستقيم، واستدل ببيت من الشعر: تعلم أن سيهديكم إلينا طريق لا يجور بكم حنيف. تعلم أن سيهديكم إلينا طريق لا يجور بكم حنيف. طريق يعني مستقيم، لا يجور، مستقيم، هذا هو المعنى. ولعل السبب في ذكر الحنف أنه الحنيف مائل هو أن الأحنف يقال له مائل الساقين يقال له أحنف، أن هذا من على سبيل التفاؤل والوصف بعكس الحال، وهذا قد درج عليه العرب، فهم يقولون للديق الملدوغ سليم، فالملدوغ يقال له سليم، السليم هو الذي ليس فيه به بأس، وأي بأس لمن لدغ، لكنهم يقولونه تفاؤلا. وكذلك يقولون في الصحراء المهلكة يسمونها مفازة تفاؤلا بقطعها، وإلا هي مهلكة، لكن يسمى مفازة حتى تفاؤلا، وهكذا. فقد درج العرب على مثل هذه الكلمات التي تحمل التفاؤل الكامل، وهذا حسن، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التفاؤل. فإذا كان وأيضا بعض يعني الكفيف يقال له بصير، يعني هلا عند إخواننا اليمنيين يقولون البصير هو الأعمى، وهذا يعني على باب التفاؤل، من باب التفاؤل. أيوة كذلك. فهذه المعاني عند العرب لعل منها أن الأحنف المائل يقال له أحنف، كأنه يقال المستقيم، فلعل هذا هو الأقرب في معنى الحنيف، وهو المستقيم. فلماذا نعدل عن الاستقامة وهي التي هي الأصل، استقامة على التوحيد، نعدل عنها نقول مائل عن الشرك؟ فلا شك أن من استقام على التوحيد فإنه يميل عن الشرك، لكن ليس هو المعنى حنيف بمعنى مائل عن الشرك، بل هو مستقيم على طاعة الله عز وجل. فالأقرب والله أعلم أن هذه اللفظة المقصود بها الاستقامة، وقد ذكر ذلك أصحاب المعاجم. قال ابن منظور رحمه الله: وقد قيل إن الحنف الاستقامة دائما، قيل لمائل الرجل أحنف تفاؤلا بالاستقامة، فهو الأقرب وهو الموافق للمعنى. حنيفا يعني إيش؟ مستقيما، وليس مائلا عن الشرك. وإن كان الأكثر من الذين يذكرون هذه اللفظة يعبرون بقولهم مائل عن الشرك. الأقرب والله أعلم أن يقال مستقيم على التوحيد، وإذا استقام على التوحيد فإنه سيكون مائل عن الشرك بلا شك، وهو الأصل الاستقامة، وأن هذا صراطي مستقيما هي معنى حنيفا، مستقيما هي معنى حنيفا. فإبراهيم عليه السلام
وصفه الله عز وجل بأنه حنيفا، وملته هي الحنيفية التي ذكرها الإمام محمد وهاب رحمه الله في هذه الرسالة بقوله: اعلم أرشدك الله أن الحنيفية ملة إبراهيم عليه السلام، أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها. فالحنيفية يعني هي الملة المستقيمة على التوحيد، المائلة عن الشرك، بعيدة عن الشرك. وهذه الحنيفية هي ملة إبراهيم عليه السلام، وكذلك الرسل عليهم الصلاة والسلام كلهم على هذا النهج وهذا الطريق، وهو توحيد الله عز وجل. فكل الرسل عليهم الصلاة والسلام الذين جاءوا قبل إبراهيم عليه الصلاة والسلام والذين جاءوا من بعده كلهم يدعون إلى توحيد الله عز وجل. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فهذه دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام. ثم قال: وبذلك أمر الله جميع الناس، يعني من لدن آدم عليه السلام إلى قيام الساعة هذا أمر الله، وهذا هدى الله للناس أن يوحدوه سبحانه. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. هذا التوحيد والعبادة لله عز وجل هو الذي من أجله خلق الله الخلق. قد أشار الله عز وجل لذلك بقوله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فالله عز وجل خلق الثقلين الجن والإنس لعبادته وحده سبحانه. ومعنى يعبدون يوحدون. وقد ذكر ابن عباس رضي الله عنهما أن كل ما جاء من الأمر بالعبادة في معنى الأمر بالتوحيد. العبادة عبادة الله عز وجل يعني توحيده. لذلك قال الشيخ هنا معنى يعبدون يوحدون، يعني يوحدون الله جل وعلا ويفيدونه بالعبادة. فهذا هو المعنى، وهو الحكمة من الخلق أن يعبدوا الله وحده لا شريك له. وهي دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام جميعا، وهي الحنيفية ملة إبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء، الذي أشار الله عز وجل إلى هذه الملة في كتابه كثيرا كما مر من الآيات. وأمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يبين ذلك ويظهره، وأن الهداية التي هدى الله بها نبيه صلى الله عليه وسلم هي هداية ممتدة سابقة إلى أبيه وجده إبراهيم عليه السلام. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. هذا معنى عظيم، توحيد الله عز وجل. ثم قال رحمه الله: وأعظم ما أمر الله به التوحيد، وهو إفراد الله بالعبادة. يعني هذا هو الأمر العظيم الذي أرسل الله به الرسل وأنزل به الكتب، وهو توحيد الله عز وجل وإفراده بالعبادة. قد بدأ الله عز وجل به في قوله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. فأمر الله عز وجل بتوحيده في آيات كثيرة.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال جل وعلا وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. قال جل وعلا ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. فأنزل الله عز وجل الوحي من السماء على من يشاء من رسله، من يشاء من عباده رسلا يرسلهم الله عز وجل ويختارهم لما هي مهمتهم العظيمة الجليلة، أن ينذروا أنه لا إله إلا الله عز وجل، كما قال الله عز وجل في آية النحل ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. فما خلق الله السماوات والأرض إلا بالحق، والحق هو التوحيد الذي والعدل. فالتوحيد هو العدل التام الكامل، والشرك هو ايش؟ الظلم العظيم. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. فالتوحيد هو أعظم ما أمر الله عز وجل به. وقد أمر الرسول صلى الله عليه وسلم معاذا لما أرسله إلى اليمن يدعو أهل اليمن وهم أهل كتاب، فأخبره أنك تأتي قوما أهل كتاب، يعني عندهم كتب سابقة، فليكن أول ما تدعوهم إليه إيش؟ شهادة لا إله إلا الله. فهذه أول ما يدعو إليه الداعي إلى الله عز وجل، أول ما يدعو إليه هو التوحيد الله عز وجل. والدعوة الداعي إذا سلك طريق المرسلين وطريق الرسول صلى الله عليه وسلم الذي أمر الله عز وجل نبيه أن يقول هذه سبيلي، قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فكل دعوة لا تبدأ بالتوحيد فهي مخالفة لمنهج الرسل ومخالفة لمنهج نبينا صلى الله عليه وسلم وهدي النبي صلى الله عليه وسلم. فإنه يأمر معاذا أن يكون أول ما يدعو إليه أهل اليمن بإيش؟ شهادة لا إله إلا الله. فالعجب من الدعوات التي تغفل التوحيد ولا ترفع به رأسا ولا توليه عناية، هذه كلها دعوات ليست على المنهج الصحيح. فالمنهج الصحيح الطريق الصحيح الذي الله عز وجل أمر نبيه به وأمر رسله كلهم به هو الدعوة إلى التوحيد. وإذا حصل الخلل في التوحيد فإنه خلل عظيم في أصل الدين. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما جاء أرسله الله عز وجل إلى قومه في مكة أمرهم بالتوحيد، مع أن عندهم كثير من المخالفات، لكن بدأ بالتوحيد وبدأ بما أمره الله عز وجل به. قولوا لا إله إلا الله يعني التوحيد. فينبغي أن نتنبه لهذا الأصل العظيم، أن أعظم ما أمر الله به التوحيد. إذن ندعو الناس
إلى هذا الأمر العظيم وهو التوحيد، وأن تكون البداية بدعوة الناس بالتوحيد. فلا يصح أن يكون الإنسان عنده خلل في التوحيد ولم يحقق التوحيد ثم يترك ولا يدعى إلى تصحيح ذلك كما تفعله بعض الدعوات والجماعات، فإن هذا باطل وخلل كبير. والتوحيد توحيد الله عز وجل معناه أن إفراد الله عز وجل بالعبادة كما قال الشيخ هنا: وأعظم ما أمر الله به التوحيد وهو إفراد الله بالعبادة. هذا معناه. والتوحيد معناه في اللغة مصدر وحد يوحد توحيدا، والذي حصل منه التوحيد هذا يسمى موحد، يعني يعبد الله واحدا لا إله لا شريك له. وهو لما نظر العلماء رحمهم الله في هذا التوحيد الذي جاء في القرآن في السنة نظروا فيه في السبر والتقسيم، فوجدوه ينقسم إلى 3 أقسام. 3 أقسام. هذا نظر بالسبر والتقسيم، يعني ينظرون في الآيات والأحاديث فوجدوا أن هذا التوحيد الذي يأتي في القرآن في السنة 3 أقسام: توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. كلها توحيد، وكلها لا يتم توحيد المرء إلا بها، بالإيمان بها كلها. فتوحيد الربوبية هو ايش؟ إفراد الله عز وجل بأفعاله من الخلق، رزق، تدبير، فإن الله عز وجل هو الخالق والرازق سبحانه. لا بد أن تؤمن بذلك وأن توحد الله عز وجل، وأن تعلم أن الله وحده هو الخالق وأن الله وحده هو الرازق. هذا توحيد الربوبية، توحيد عظيم، ولم يخالف به المشركون الأوائل، يعني الذين بعث إليهم النبي صلى الله عليه وسلم هم مشركو قريش، ما كانوا يخالفون في هذا التوحيد، يؤمنون به ويثبتونه. ولذلك ذكر الله عز وجل في كتابه ذلك: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن إيش؟ الله. ما يقولون الذي خلق السماوات والأرض هذه الأصنام أبدا، هم يقولون إن الله هو الذي خلق السماوات. هذا توحيد الربوبية. هل يكفي وحده؟ لا يكفي وحده. هل هو التوحيد الذي دعا إليه الرسول صلى الله عليه وسلم وحده؟ لا، بل لا بد من توحيد العبادة، وهو الأعظم، وهي إفراد الله عز وجل بأفعال العباد. توحيد الله عز وجل إفراده بأفعال العباد. وهو الذي ذكره الشيخ هنا وبينه وأظهره، وأيضا ذكره في كتاب التوحيد الذي وحق الله على العبيد الذي أفرد له، لأنه هو الذي وقع فيه الخلل العظيم والانحراف الكبير، هو في توحيد العبادة. أما توحيد الربوبية وهو إفراد الله عز وجل بأفعاله من الخلق والرزق والتدبير، فهو توحيد عظيم ذكره الله عز وجل في كتابه، لكن لم يخالف بذلك أحد، ما خالف بذلك أحد إلا يعني الملاحدة، وهم أيضا خالفوا بألسنتهم، وإلا في قلوبهم جحدوا بها واستيقنتها أنفسهم. فهذا التوحيد الربوبية هو توحيد الألوهية، هو الذي يعني يقصده الشيخ في هذه الرسالة ويبينه ويظهره، وهو الذي وقع الانحراف فيه. يعني حتى انحراف المشركين الأوائل هو في توحيد العبادة،
توحيد الألوهية. وأما توحيد الربوبية فإنهم مؤمنون به، ولذلك الله عز وجل عاب عليهم الإيمان بتوحيد الربوبية ثم لا يوحدون الله في أفعالهم وعبادتهم ويشركون معه غيره. فهذه مسألة عظيمة، ولذلك لا يصح أن نبين التوحيد بأنه يفسر التوحيد بتوحيد الربوبية كما يفعل كثير من الناس الذين ضلوا الطريق من الذين وقعوا في البدع والضلالات. وكما أسلفت أن هذا التقسيم هو نظر فيه العلماء بسبر التقسيم في الأحاديث في الآيات والأحاديث، فوجدوا أن التوحيد ينقسم إلى هذه الأقسام الثلاث. ولذلك يعني من عاب هذا التقسيم فلجهله وعدم معرفته بالكتاب والسنة والنظر في الأدلة. فهذا التقسيم يعني اهتدى إليه العلماء في النظر بالآيات والأحاديث التي تدل على هذه المعاني. فالربوبية توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات، يعني هكذا اشتمل القرآن على هذه الأنواع الثلاثة. قد ذكر العلماء أن آية جمعت هذه الأنواع الثلاثة، وهي قوله تعالى: من يعرفها؟ أنواع التوحيد الثلاثة من يعرفها؟ ها؟ لا، الثلاثة. أيوة يا عبد المجيد، كان عندك إجابة؟ أيوة أحسنت، في سورة مريم: وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. قال بعدها: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. أين توحيد الربوبية؟ رب السماوات والأرض وما بينهما. وتوحيد الألوهية فاعبده، يعني توحيد، يعني وحده، فاعبده واحدا سبحانه. وين توحيد الأسماء والصفات؟ هل تعلم له سميا. فهذا من النظر في الأدلة، النظر في الأدلة والتأمل فيها يورث هذا التقسيم، وهو كما ذكر العلماء السبر والتقسيم والنظر. فرحم الله العلماء، علماء الإسلام، أئمة الدين الذين وهبهم الله البصيرة في الدين، فنظروا في الأدلة وبينوا وأرشدوا. ومنهم هذا الإمام رحمه الله الذي دعا لك بقوله: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم. فهذا التوحيد بأقسامه الثلاث: توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. والأسماء والصفات إفراد الله تعالى بأسمائه، والإيمان بها التي جاءت في الكتاب والسنة، ذكر الله عز وجل في كتابه اسماء. وإثبات ما أثبته الله عز وجل لنفسه من أسمائه وصفاته، هذا هو الحق الصواب. وقد ضل فيها فرق كثيرة. هذه هذا التوحيد، هذه الأنواع الثلاثة يجب أن نعلمها. وأعظم ما أمر الله عز وجل به التوحيد بأنواعه الثلاثة، ولكن الشيخ هنا خص توحيد العبادة لأنه إيش؟ هو المقصود، وهو الأعظم، وهو الذي وقع فيه الانحراف الأكبر. الانحراف الأكبر وقع فيه،
أما توحيد الربوبية فآمن به وأقر به حتى المشركون الأوائل أقروا به، المشركون الأوائل أقروا بتوحيد الربوبية. أما الأسماء والصفات فقد ضلت به طوائف، وهذا يعني من درس وتعمق في مسائل الانحراف في الأسماء والصفات وفي إثبات أسماء الله وصفاته، يعني في هذا يدرس له دراسة أخرى. لكن الشيخ هنا رحمه الله لما يعني دعا في دعوته المباركة وتجديده من درس من الدين وقع الخلل فيه في توحيد العبادة، أولاه العناية الشديدة، فهذه الرسالة فيه. وكذلك كتاب التوحيد فيه في إفراد الله عز وجل بالعبادة، توحيد العبادة أي توحيد الألوهية، وهو الذي وقع فيه الانحراف الأكبر من المشركين الأوائل. استمر الأمر، فهذا التوحيد صار التوحيد بأقسامه الثلاثة لابد، ولا يتم إيمان العبد إلا بأن يؤمن بهذه الأقسام، بهذه الأنواع الثلاثة: توحيد الألوهية، توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. ثم قال: وأعظم ما نهى عنه الشرك، وهو دعوة غيره معه. فالشرك نهى الله عز وجل عنه في آيات كثيرة، قال جل وعلا: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وقال: يا بني لا تشرك، على لسان لقمان: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. فالشرك ذكره الله عز وجل وحذر منه في آيات كثيرة. والشرك في اللغة النصيب، في اللغة الشرك هو النصيب. أم لهم شرك في السماوات، نصيب. وفي الاصطلاح ما عرف به الشيخ الشرك بقوله: وهو دعوة غيره معه، يعني دعوة غير الله عز وجل مع الله عز وجل، هذا شرك. وقسم العلماء الشرك إلى أنواع، فمن الشرك شرك الدعاء، يعني أن يدعو غير الله عز وجل في دعائه كما يفعل بعض الجهلة بأن يدعون المخلوقين يسألونهم قضاء الحوائج، هذا دعاء، شرك دعاء. يا حسين، هذا في شرك الدعاء، يا حسين، أو يا البدوي أو كذا، هذه كلها في شرك الدعاء. والمشركون الأوائل كانوا أيضا يدعون أصنامهم وآلهتهم من دون الله، يدعونها يسألونها. لكن إذا ركبوا في الفلك ماذا يكون حالهم؟ مخلصين له الدين. سبحان الله، لأنهم يعلمون أنها لا تنفع، فإذا أصابهم الشدة دعوا الله وحده. قد ذكر الله عز وجل ذلك في آيات: إذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. ولذلك قال الشيخ رحمه الله: إن مشركي زماننا أعظم شركا من الأوائل، لأنهم إذا اشتد بهم الكرب دعوا المخلوقين، قالوا يا حسين، يا علي، يا البدوي، يا كذا، هذا دعاء، هذا شرك في الدعاء، وهو أحد أنواع الشرك. وشرك الإرادة والقصد، الشرك الثاني شرك الإرادة والقصد، وهو أن يريد بعمله الدنيا،
يريد بعمله الدنيا. عمل من الأعمال الطاعة هو يعمله لكن لا يريد به إلا الدنيا، وقد سبق معنا في شرح الأربعين الأمر هذا، وأن هذا القصد لا يتصور من مسلم أبدا، أن يكون مسلم يريد بعمله الدنيا فقط، هذا لا يتصور. يتصور من منافق، المنافق. أما المؤمن فإنه لا يتصور منه أن يكون إرادته وقصده فقط الدنيا. ومن كانت هذه إرادته وقصده الدنيا فإنه متوعد بالوعيد الشديد. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار، نسأل الله العافية، وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. فهذا في من يريد الدنيا بعمله، يعني يعمل أعمالا صالحة لكن لا يريد بها إلا الدنيا، هذا شرك في الإرادة والقصد، وهو أحد أنواع الشرك. قد قال ابن القيم رحمه الله: إن الشرك في الإرادات والنيات بحر كبير لا ساحل له، وقل من ينجو منه. فمن أراد بعمله غير وجه الله ونوى شيئا غير التقرب إليه وطلب الجزاء منه فقد أشرك في نيته وإرادته. فالإنسان يجب أن يصحح نيته، وأن يحذر من أن تشوبها الشوائب. والرياء كما سبق معنا في حديث إنما الأعمال بالنيات هو شرك، ويسمى الشرك ايش؟ خفي، وهو أصغر، شرك أصغر، شرك خفي وشرك أصغر، وهو قد تخوفه النبي صلى الله عليه وسلم علينا فقال: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الخفي، الشرك الأصغر، أيضا هو من الشرك، فينبغي أن يحذره الإنسان، وهو من شرك الإرادة والقصد، نوع من أنواع الشرك، وهو شرك الإرادة والقصد. والنوع الثالث من أنواع الشرك شرك الطاعة، شرك الطاعة، وهو أن يتخذ العبد مشرعا سوى الله عز وجل، كما قال الله عز وجل عن النصارى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. قالها النبي صلى الله عليه وسلم لعدي بن حاتم، وقد كان نصرانيا وأسلم رضي الله عنه. عدي بن حاتم ابن الرجل الكريم المعروف حاتم. عدي بن حاتم لما قرأ النبي صلى الله عليه وسلم عليه هذه الآية: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، قال: لم نعبدهم، يعني ما عبدناهم وجعلناهم أربابا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أليسوا يحرمون الحلال فتحرمونه ويحلون الحرام فتحلونه؟ قال: نعم. قال: كذلك هذه عبادتهم، هذا شرك الطاعة. فلا بد أن الإنسان أن يحذر من ذلك، وأن يوحد الله عز وجل فلا يقع في شرك الطاعة، يعني بمعنى أن يتخذ مشرعا سوى الله، فهو يعبد الله عز وجل بما شرعه الله عز وجل. فمن اتخذ مشرعا غير الله فقد وقع في شرك الطاعة. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، كما في حديث عدي. هذه أنواع الشرك: شرك الدعاء، وشرك الإرادة والقصد، وشرك الطاعة. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.